أحلى نبض في العالم. يا الله يا الله. شباب. يا الله لو صدق بدي اخلص الحلاق، بدي اروح احلق بقى. بدك تروح تحلق وانت قاعد عندي؟ ايه ليش شو في؟ ما خبر انا حلاق خريج امريكا من 6 سنين. محمد ابوك؟ والله انت بتستعمل جل لشعرك؟ اي والله. ورجيني الجل. يلا تكرم عينك، طلع الجل مكوية. هذا لا ما كويس. طلع هذا الحلو ما احلى. ياي والله اول ما بشوف انتو شغل وين هذا؟ هذا شغل باريس، انا كل ما اروح على امريكا من جد فرنسا بجيب منه. ايوه. بحلق لك شعرك انا. يلا اجيت واجيت. عيونك دور لأهلك. يلا. دور. يلا الله يخليك تكيف. خليك ها. يلا اخي يلا. يا الله يا الله يا الله شو هالايدين الحلوة يا الله. عن جد ما طلع هيك على المراية. خليك خليك يكب لك مي على شعرك. هيك ما هيك. خليك خليك هيك هيك. بلي عيتك ما تكبلي مي بالبردة. اه خليك تمام. يلا.